اتفقنا على الزواج، كل شي اتفقنا عليه، بس من صار الحادث مال الكنيسة قال أني بعد ما أبقى، لازم أسافر. سافر لبيروت، من هناك اشترى فيزا شنغن الأوروبية وسافر لأوروبا. بعدين؟ ماكو أي خبر عنه، لا رسالة ولا إيميل، حتى حسابه اللي بالفيسبوك غلق. خاف شاف له غير وحدة. يمكن، بس الصدق هو صار عنده كآبة. أصدقاء اثنين ماتوا بكنيسة النجاة، هو على أساس يروح وياهم بس أخذته النومة، والله نجاه من الموت. تشتاقي له؟ كلش، بس أنا عاذرته، هو هم حالته النفسية هم الغربة. هو أنتي؟ أني شنو؟ بصراحة ما عندك واحد منا. أنا مرات أحس نفسي أنا مو بنية. عاد شنو؟ رجال؟ لا، يعني الرجال هم عنده مشاعر ويحس. بعد شنو؟ يعني أنا حياتي مكرستها بس للدراسة، دراستي وبس. وهذا الولد اللي ياخذك يوميا يوصلك للجامعة؟ سرمد خباله؟ سرمد خباله؟ سرمد خباله شنو؟ هو هذا اسمه، أنا سميته سرمد خباله من كنا صغار، لأن كان كل شيطان وأبو مشاكل، بس هسه لا، كبار وعقل. شبيه هذا؟ شنو شبيه؟ يعني قصدي ماكو شيء بيناتكم؟ يعني على الأقل من جنبي لا، بس هو يحبني وكلش يحبني، بس أنا لا. لأن مسلم؟ لا، هذا الموضوع ما يهمني. بس مهم. مهم بس ما يهمني. وآيدن؟ يا معودة لا تلعبين نفسي، آيدن هذا مخبلني، مسوي لي كلش مشاكل. هذيك المرة شايف سرمد وقاعد دق أسئلة، شو تريد من ريته، وأنت مسلم وهي مسيحية، ومن هالخرابيط. يتدخل بحياتك مو؟ كلش وبشكل سخيف. آيدن أنا أعرفه أكثر منك، قولي لماما خلي تتصل بيه، هذا ترى راح يسوي لك مشاكل. يا معودة أخاف يروح يقول لأمه لو الماما، يقول لهم ريتا عندها علاقة بواحد مسلم، وش يخلصني؟ يا أخي مو بيدي، أحبها. يا با يحبها على أساس هو روميو وهي جوكليت. جوكليت شنو؟ قصدي هي جوليت. جوليت هو شنو أنا يعني؟ ما بي مجال أصير روميو؟ أشو ما ناقصني شيء. شو تحكي وياه؟ بابا أنت كلك سائق تاكسي، وينك وين الحب؟ وشنو يعني؟ سايق التاكسي ما يصير يحب؟ لا مو قصدي، بس يعني أقول يعني سائق التاكسي يشوف نسوان هواية. مرتضى ترى أني خريج كلية مو سايق تاكسي. شنو زعلت؟ لا عادي، لأن إحنا بالعراق، وبالعراق كلش عادي واحد خريج كلية يشتغل سايق تاكسي. المهم نرجع لموضوع نهى، أنت تحبها من حقك وهاي كلش طبيعي، بس أنت تتزوجها؟ طبعا. إذا بهاي الحالة لازم اليوم نشوف سلام حتى نروح له بالليل. Okay يلا. شلون؟ مرة ثانية؟ زين ماما زين، يلا عيني يلا روحي، الله وياك. عمرنا خير شكو؟ يا خير يا خير، دكتور ناجي صارت بي ذبحة صدرية مرة ثانية، والرجال مو زين. هاي شلون مصيبة؟ البنية من هسه راح تتعلعل وياه. فدوة حجي، خلي اروح لسليمانية، البنية وحدها، اخاف تحتاج مساعدة. كافي كافي، هي تتعلعل، والنوب انت تريدين ترحين؟ ابقي، ومن تحتاجيك هي تدز عليك. والله مصيبة، أنا من الأول ما راضي بهذا الزواج. ما أدري اليوم ليش مو مصدق قضية التأخير مالتك. ليش حبيبي؟ ليش ما تصدق؟ ما أدري. كيفك؟ أنت حر. هلو ماما. وين صرتي؟ أنا ويا حكمة دا يوصلني. زين، إذا يريد أستاذ حكمة خليه يتفضل عندنا يشرب قهوة. صدق؟ okay ماما، هسه اقول له. Bye bye. عين استاذ حكمت، ماما تقول خلي يتفضل عندنا يشرب فنجان قهوة. صدق؟ بس اقول لك اخاف، يعني تدرين. تخاف من شنو؟ بابا ومسافر، يعني ماكو شيء نخاف منه. ها دكتور بشر، شلون صار؟ تجاوز مرحلة الخطر، نصبر كم يوم حتى نشوف شي نقرر. أشكرك، ترى هو طبيب مشهور من بغداد. شو اسمه؟ دكتور ناجي خلدون. ناجي خلدون، أنا سامع هاي اسم. على العموم إن شاء الله يصير زين، لا تخافي. إن شاء الله يا رب، بس قولي ليش فاقد الوعي؟ هاي مسألة طبيعية، نحتاج يومين حتى يستعيد الوعي. أشكرك دكتور، الله يبشرك بالخير. شكرا جزيلا. يا اهلا وسهلا استاذ حكمت، شرفتنا. انت الشرف ست هيلة. تفضل استاذ، تفضل. ماما نهى سوي قهوة للاستاذ حكمت، تفضل. اي شلون الاحوال؟ الحمد لله. والشغل شلونه؟ الشغل ما يخلص. صحيح، على قولتك الشغل ما يخلص. يا رب أنا كلش فرحانة اليوم، تممها بخير ويا حكمة يا رب. لا تقولي، أنا هم كنت موظفة وأعرف سوالف الوظيفة وجع راس مالتها. كلام صحيح. تفضل. شكرا شكرا. تسلم عيونك. ليش ماما هيك سويتي بيا اليوم؟ ماما صارت بعد. ترضاها استاذ حكمت؟ يلا بعد ما تسويها ان شاء الله. انا دائما اسوي تليفوني silent، متعوده ماما. دكتور ناجي ما بين؟ والله استاذ حكمت بيني وبينك انا كلش ما مرتاحة، لا خبر لا تليفون، يعني ما اعرف شنو هاي السفرة، المفروض هاليومين هاي يبين. الله كريم، الغايب عذره وياه. هلا وشلونك؟ الله يساعدك. يابا ما تقول لي انت وين صار ساعة خابرك وتليفونك مشغول؟ اقول لك عيوني، اريد شغلة من عندك صغيرة، ما يمر عليك ظالم. اريد 4 شباب شحنتية من ذول اللي ما ينخاف عليهم. ايه ها؟ ايه اشغلهم عندي بالمطبعة. لك لا، مو عمال مال طباعة، اريدهم يحرسون المطبعة بالنهار وبالليل. زين؟ ايه ماشي، وانا بانتظار تليفونك. اي راتب زين، راتب زين كل زين. يلا عيوني، الله وياك. هلا بيك، في مالنا. عجيب. لك والله تشتغلون بالاسعاف هواية تنقذون الناس يعني. راسا جيتوا. وين صاحبك المسيحي وليام؟ وانت شنو علاقتك بصاحبي؟ شغلك وياي يعني. احكي لك وين وليام؟ ها؟ وليام؟ وليام مسافر. وين مسافر؟ مسافر للأردن. اجل صدق كذب. احكي لك وين وليام؟ شو احكي شو اقول؟ مو قلت لك وليام مسافر؟ احكي. انت شنو ما تفتهم عربي؟ اقول لك مسافر. خذوه. وين ياخذوني يا معود؟ صدق كذب. هسه راوي. خذوه. وين؟ جيبوه. صدق كذب. لك يا معودين؟ تعال. لك فوق ايدك. انا علمك. لك صدق كذب. بلا كلام. لك شو تريدون من عندي انتم؟ لك وين ماخذيني؟ لك لغوة زايدة ما اريد. يلا دبوه بصندوق السيارة. اوكي لك. لك التهاب. يلا هم غش. لا يلا والله الارهابيين السفلة قعدونا وخلونا نلعب طاولة 24 ساعة. صدقني احنا راح نبقى طول عمرنا مهمشين ومهددين. ابو صباح احنا بعد ما نقدر نعيش هنا، احنا ما نعيش الا برا اوروبا لو بلاد الغرب. ابسط شيء بناتهم ما يقدروا يلبسون براحتهم. اي صحيح. وراح اضرب لك مثل بسيط. صديقة مينا مدرسة مسيحية ومدرستها بمنطقة شعبية. انت تدري من تروح تلبس حجاب؟ هاي حالة مؤقتة وتعدي ان شاء الله. لا مبين هاي حالة دائمية. قلنا هاي ايش بيك يا وديع؟ مو سودت لنا الدنيا بعيني من الصبح لهسه. احسن حتى تصفي املاكك وتطلع وياي تسافر. احنا ما نقدر نعيش بعد هنا بهذا البلد. الو استاذ، انا عمار اللي اشتغل بالمطبعه. اهلا عمار. لك ايش بيك؟ استاذي جوي جماعة اخذوا جميل. اي استاذي اسطى جميل اخذوه، شو اسوي هسه اني؟ شنو؟ يا عذراء مصيبة يا سمر، مصيبة. يا ريت مصيبة، لان مصيبة هم يجي يوم وتخلص، لكن قضيتك شلون راح تخلص ما اعرف. الو شكو انت؟ احكي لي ريتا خير شكو؟ صباح خطفوا عمو جميل من المطبعة. شنو؟ خفف هذول السيطرة. ولا يهمك هذول عرف. هلا بيهم. هلا هلا يمه. يلا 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 لك على كيفك. لك اخ لك اخ. جيبوه جوا. يعني وين؟ امشي. سليمان. قول. روح جيب مي. صح. ايش راح نسوي؟ كل شيء ما نسوي له، نظل نعلن بيه الى ان نشوف شلون راح تصفى ويا هذا المسيحي. خوش. ما تروح من البيت، ما تطلع. ام صباح انا لازم اطلع واروح للشرطة وابلغهم. اذا تطلع من هذا البيت فتطلع على جثتي انا. عين ام صباح، انا وصباح راح نروح وياه. قلت ما يروح يعني ما يروح. اوه 100 اهو 1000 اهو، ما تروح يعني ما تروح. زين عيني ام صباح، خابر سلام عنده سلاح يجي ويانا. لا سلام واحدة ما يكفي، تخابر عقيد عباس يطلع وياكم حماية. يلا تروحون. يا معود قابل انا بالبرلمان ويجون وياي حماية، احنا هواية وما حد تعرض لنا يا عيني. يلا خابر سلام يلا. الو. ها صباح خير. زين بس اغير ملابسي واطلع. يلا مع السلامة. بس اريد افتهم منو اخذت جميل؟ منو اخذه؟ هذا الولد فقير كل شيء ما عنده. ابو صباح على كيفك ويا روحك، ان شاء الله ماكو شيء. يا معود انت رجال مريض. يا سلام، يا على كيفي يا على كيفي. اليوم جميل، باكر ياخذون عامل ثاني، يحرقون المطبعة، نبقى ساكتين، ما يصير هيك. شو تسوي؟ ما تقول شو تسوي، هو هذا حال البلد. الله كريم، ان شاء الله ما نقصر، خلي نروح ونشوف. الله كريم الله كريم. ناجي حبيبي تسمعني؟ ناجي عيني، ناجي ناجي تسمعني عيني؟ نعم. أنا وين؟ أنت بعيوني يا عيوني أنت. أنا بالمستشفى. اي عمري، اي الحمد لله على سلامتك. شكو رجل؟ ماكو شي حبيبي، ارتاح انت ارتاح، هسه اجيب لك الدكتور وارجع على السريع، ارتاح عمري. ارجوك ارجوك رائد ابراهيم الحقني ارجوك. اهدى ابو صباح خليني افكر. شهده هذا جميل خوش ادمي وعلى باب الله، ما اريد يدفع ثمن عناد. قول يا الله. يا الله. احكي لي شلون بدت القصة. تهديدات سخيفة غير. ابو صباح ماكو تهديد سخيف وتهديد مو سخيف. تمام سيادة المقدم، كمل ابو صباح. يعني بدت تهديدات اول مرة، عوف المطبعة لانه انا مسيحي، وبعدين لا تدخل مناقصه مال وزارة التربية ووزارة الصحة، يعني تهديدات مخربطه. ليش ما جيت بلغتني بساعتها سيد وليم؟ مو قلت لك وما اخذت التهديدات على محمل الجد. زين، روح انت للبيت وحاول تغلق المطبعة كم يوم. رائد ابراهيم ما اقدر، لان عندي عقود وعندي التزامات. زين، راح اخلي دورية قريبه من المطبعة وعينها عليها، بس مو طول النهار، كم ساعة سيد وليم. خلف الله عليك. تفضل دكتور. السلام عليكم. شلونك دكتور؟ شلون الصحة؟ الحمد لله بخير، اشكرك اشكرك. دكتور ممكن اشوف الطبلة؟ نعم دكتور تفضل. سهلة حبيبي سهلة، هسه تصير زين ان شاء الله. الله كريم. ارتاح دكتور؟ باكر بالنهار يجي ان شاء الله الدكتور غازي واشوفك. زور سباس دكتور. اذا احتاج اي شيء خابرني. شكرا جزيلا، تسلم دكتور. تسلم. أنا شفت الإنسان ايش قد ضعيف، عضلة صغيرة اللي هي عضلة القلب نهت كل جبروتي. أنت إنسان طيب حبيب، صح شوية عصبي بس خوش إنسان. والله طلعتي أصيلة يا رنا. كافي عمري كافي، لا تحكي ولا تتعب نفسك، خليني نشوف باكر الأطباء شو يقررون والله كريم. أنا باكر لازم أطلع من المستشفى. مستحيل حبيبي مستحيل، ما تقدر. أرجع لبغداد وأسوي قسطرة وأني أعالج نفسي. ناجي لا تخافي رنا، ناجي ما يموت، ناجي خلدون ما يموت بسهولة. يا معودين وينكم يا معودين؟ يا معودين كتبني الجوع والعطش، وينكم يا معودين؟ جوعان جوعان وعطشان يا معودين، يا اهل الرحم وينكم؟ عفتوني ورحتوا، جوعان. هذا الرجال ايش بيه؟ جوعان. يدي ودوا له اكل. قوم سليمان ودي له خبزه. لا روح انت وعناد. شنو؟ ايه انت روح، سليمان غبي. اسكت لك. سكتنا هسه ايش قلنا؟ على كيفك ويا اخوك. يا اهل الرحم شنو القضية؟ يا معودين وينكم؟ ليش تصيح؟ ليش تصيح؟ ها؟ ايش بيك انت؟ يا اخي شنو قالوا لك؟ انا اشتغل على الكهرباء ممكن تني الجوع والعطش، صدق كذي؟ لك ما تقول ايش قد جوعي؟ ايش قد جوعي؟ همك على بطنك؟ لك ما تقول ذولا خطفوني يمكن يذبحوني يسوون بي شيء، الله يطيح حظك. اي ادري قتلوني ما يخالف، بس غير اموت واني شبعان، يعني حتى الطلي قبل ما يذبحوا يشربوا مي. لك انت بالنكته؟ لا ابن صبريه. تضحك لك؟ اضحك. ذياب اعطي خبزه. ماك. ادري ما تقول لي شلون اكلها ويدي مشدودة. ذياب واكلك، قوم قوم قوم. دقيقة. هاي شنو هالدلال؟ بدا اعرفكم والله. تسلح لك؟ يلا ها يلا يلا مي مي رحمة لوالديك. روح يابا روح روح جيب له زقنبوت. شنو هاي؟ يلا اقول قول. انت منين؟ من العراق. منين يعني؟ قابل من ايطاليا؟ ادري من العراق. مسلم مسيحي؟ مسلم ان شاء الله. سني شيعي؟ والله احنا هاي السوالف ما سامعين بيها، بس يعني اني نص سني ونص شيعي، يعني تقدر تقول شني. يعني امك وابوك مو من دين واحد. لك ليش تضحك لك؟ لا ماكو شيء. هذا المايك. لا تنطي، خليه يكمل الضحكة مالته. ايش قلت له انت؟ خلصت خلصت. لك انت ليش تضحك؟ مو انت تقول لي امك وابوك مو من دين واحد، ليش انت عبالك السنة دين والشيعة دين؟ لا تلح لك، ان شاء الله راح يطلعون من دين واحد. طيب زقنبوت. هات اشرب. ايش بيك؟ لك. ووالديك. اقول لك هذا اخوي من يسولف لا تضحك عليه. يعني ترى احنا هنا نسميه المطي. اي هو صح اخوي كبير بس كلش مطي. يلا واضح واضح كلش واضح. هذا المي يمك والخبز يمك. يلا انا اروح. بس هو هذا الفقر الثاني، ادري شلون راح اكل، شلون راح اشرب ودي مسدودة. لك جميل مو خوش وقع وقعت. ذولا شلون راح تتفاهم وياهم؟ جليل. وانت ليش ما تريد تتزوج؟ هو هم رجعنا لهاي السالفة. ما يخالف، فهمني. جليل خاف انت مريض. شنو هو؟ يلعب ليش ما تريد تتزوج؟ ما اتزوج. غير افتهم ليش؟ من الله اكره النسوان. زين زوج ذياب لو عناد. نام علي. ها وش خيرك كتلنا. ايه. هاي يما جليل ايش قلت؟ لا اني ولا ذياب ولا عناد ولا سليمان المطي نتزوج. ليش يما؟ يما انت تسوين روحك ما تفتهمين لو تضحكين علي. لا يما اريدك انت تفهمني. يما احنا ناس حرامية، الدولة تدور علينا، شلون نجيب واحدة غريبة نخليها تعيش بنصنا؟ باكر عقبه زعلت ويا رجلها، مو تروح هنا قريبه السيطرة تروح تقول لهم ذولي حرامية ونروح ستة بسود. يما جليل اني صرت مريه كبيرة تعبانة ما بي حيل اخدمكم. اليوم وانا اخبز بالتنور يما والله حسيت روحي راحت مني وردت اموت، وهذا الدخان التنور عامي عيوني. يما والله يما ودعتك حتى راسي يوجعني. هاي سهلة يما. شلون سهلة يما؟ هذا ابنك سليمان بقي يمك، علمية شلون يخبز، شلون يطبخ، شلون يغسل ملابس، ونخليه يمك يخدمك. لا يما خطيه لا تسوي مرة. شو احنا بالحرب كل شيء تعلمنا، نخبز ونطبخ ونكنس. شو ما حد ما قال علينا نسوان ولا احد قال علينا خطيه. يما طفي النرجيله ونامي. لا يما جليل الله يخليك ما جايني نوم. سمعت جليل ما يريد يزوجنا. اي سمعت. يعني معقولة 4 زلم ولا واحد متزوج؟ العالم شو تقول؟ نسوان. اي نسوان، بس كون جليل يرضى. اسكت يا معود، يروح يسمعك ويسوي لك مشكلة. خليه يسمع، انا بعد ما اخاف. اهلا. هلا ابو صباح. هلا. شلونك؟ شلونك اخبارك؟ صحتك؟ يا ايش بيكم يا جماعة؟ يا معود دمروا يا لما يشتغلوا كلها تسخين. لا خطيبه يشتغلون ممتاز. بس تدري شنو شرات الاول؟ راح تجيب ابو سعود. ابو باكر نجيبه من الفجر. شو ما نايم؟ جميل جميل ما جاي يروح من بالي. شبيدنا عليه؟ بلغنا الشرطة ومنتظرين خبر من عندهم يا عيني. هذا اللي قهرني، ما بدينا شيء نسوي مع الاسف. نام حبيبي نام، الصباح رباح، بلكي باكر الصبح نصحى ونسمع خبر حلو. يا رب يا رب. من يقول خطفوه حتى يمنعون بابا من الشغل؟ لعد من الخطفة؟ عصابة وتريد فلوس. أشوف من فضل الله بغداد مليانة عصابات. لعد ليش ما خابرونا؟ على من يخابرون؟ انت مو تقول هو وحده وما عنده أحد؟ اي ياخذون رقمنا من جميل ويخابرونا إلنا. أقول لك صباح، هاي العصابات أسلوبها معروف، يخطفون الواحد وأربع خمس أيام يلا يتصلون. ليش؟ حتى يشلعون قلبنا وندفع لهم اللي يردوه. ندفع لهم ايش قد ما يريدون، بس خلي يرجعونا رجال سالم لأهله. أقول لك هاي من البنية. وحدة وياي بالدائرة. أقول لك حبيبي كافي شرب، أنت شربت نص البطل، بعدين مو زين عليك. إي والله، وبعد شبيها؟ احكي لي عنها. أحبها. عزة، العداني شنو؟ أم أحبك. هاي شنو؟ شنو بنزيخانة هي ويا سيارة تجي تفون؟ بابا اني ارض خصبة مثل هاي الارض، شوفي ارض حنون، وانت نسوان مزروعات بهاي الارض الحنون مثل الورود حمراء وصفراء وخضراء. اي والله عيني الارض الطيبة بلا زحمة عليك. راح تتزوجها؟ اتزوج من؟ هي هاي البنية راح تتزوجها؟ ليش لا بابا؟ اسم الله اسم الله اسم الله عليك، اسم الله. اعطيك مي تشرب؟ الله يلعن شيطانك يا نور، كان اتزوج دخل نخلص من هذا التمساح اللي عندي بالبيت. اقول انت شو تريد من البنية؟ اريدها تبقى الي وبس، يعني بدون زواج. يعني هي تقبل؟ اهلها شلونهم؟ يوافقون؟ ايش بابا، اهلها مساكين وهي هم مسكينه، بس المشكلة شنو المشكلة يا نوره؟ خطبها واحد هذا مديري بالوزارة. اقول لك مصطفى، اريد اسالك سؤال. سألي عيني، سألي. ليش ما تسألين؟ شنو قابل سؤالك راح يجي بالامتحانات البكالوريا بنهاية السنة؟ انت مبين عليك كلش طفيت. مو هذا قصدي. قصدي يعني هذول اللي الموظفين اللي بالوزارات مال الدولة. إيه؟ كلهم هيجي مثلك؟ ايش فايت لهم لو مثلي؟ ايش فايت لهم لو مثلي؟ جاء العراق تخدم، بس خطيه اكثرهم خوش ولد وشرفاء وعايشين على الله وعلى الراتب. ادري مصطفى، مو انت هم خوش ولد وحباب، اي ليش تسوي بنفسك هيك؟ لان انا خوش ولد غير؟ يلا لحظة لحظة، هاي وين رايح؟ تعبت، اريد اروح لمملكتي الخاصة. لا حبيبي ما يصير، يعني معقولة تقدر تسوق وتوصل لهناك بهاي الطريقة؟ بنت الحلال خابر جديدة علي، لو أول مرة تقومي عافية قومي حضري ملابسي وحضري الحمام، هذا يفك شوية من راسي وأصحصح. صار حبيبي تدلل. يلا حبيبتي يلا يلا، فدوى لهالطول فدوى لهالطول، والله حتى عيونك أحلى من عيوني. زين؟ إي خطية، عامل بسيط على باب الله. مسكين، وداعتكم كل احنا مهددين بالخطف، بس مع وقف التنفيذ. صدق اشوف سربت هالايام ماكو. هذا من كان ابوه هنا يوميا يمه، هسه ابوه سافر قام ما يجي. مرتضى، ها راح اقول لك. لك شكو؟ شو تقول؟ كيفك؟ لك شكو مخبلتني. سيادة المقدم، صحيح حضرتك مقدم واحنا ناس هقطية، وصحيح ما ادري شلون احنا لمينا وصرنا اصدقاء، بس بشرفي انا ومرتضى نحبك ونعتبرك اخونا الكبير. لك ايش تحكي؟ شكو؟ اني احب بنيه واريد اخطبها. اي هاي من الزينات. مو البنية انت تعرفها واريدك تصير محضر خير. منو هاي؟ جيرانكم نهى. صدق؟ هاي من شو وقت؟ شهور اخويا شهور، وهسه هي تباوع علينا. فدوء ابو السلم لا تلتفت. ادري هي كل ما نقعد هنا تباوع علينا. شفت؟ لان تحبني. اهو ليش؟ اترك. غير افتهم ليش؟ صدق سلام، ليش اترك؟ البنية بيها شيء؟ لا استغفر الله، البنية خوش بنيه، يعني صحيح طفله بس خوش بنيه. لا ليش اتركها؟ لين راح تنخطب. المن؟ مدير ويانا بالوزارة، واجا حكى ويا امها واني حكيت وياه، بس منتظر ابوها يرجع من عمان ويصير الموضوع رسمي. ايش بيك تخبلت؟ اي تخبلت. بابا اللي خلقها ما يخلق غيرها. لك مرتضى اسكت. اكيد تخبلت. قلت لك اسكت اسكت. ما اسكت. ابكي ابكي، اذا البكي يريحك ابكي. شو تريد؟ رايدك. احنا مو اتفقنا نصير اصدقاء وبس، ليش تخابر؟ لك ما اقدر بنت لا تسب ابويا. بنت الخوش رجال. هسه زين، صحيح انا ما احب ابويا، بس ما اقبل احد يسب ابويا. اموت عليك. من شو وقت؟ من اول ما شفتك. الو، وينك حياتي؟ الو؟ ليش؟ احنا مو اتفقنا نسمع مكالمات حكمة وبس؟ لعد هذا منو؟ مصطفى. شو يريد يمه؟ ما ادري، سكران ويقول لي احبك. لك ماما لازم تغيرين رقم تليفونك. ليش؟ شنو ليش؟ ولك هذا مصطفى لزقه، افرضي خابرك وانت قاعدة يم حكمت، مو حتى حكمت يعوفك. هم صدق، باكر اشتري SIM card جديد. اويلي حكمت، اويلي حكمت، ايش راح اسوي بيك؟ الو، مساء الخير استاذ. هلا هلا بمصطفى. أنا آسف أتصل بيك بوقت متأخر وغير مناسب. لا ولا يهمك، أنت شو أخبارك؟ كل شيء تمام. الليلة أريدك تنام رغد وأنت مطمئن. أكيد؟ أكيد أستاذ. وأنت مضبط أمورك؟ تمام التمام أستاذ. عاشت إيدك. خدمتك أستاذ، تصبح على خير. درود رد من الله يطيح حظك أستاذ قندرة.